المركب فوق المسرح. بس فستان أصفر عشان مدهش. راح تجي معانا في الحفلة غدا. يلا نروح، متحمسة. وأنا بعد. هيلين وهيفي وليليان، طلع عليه هيلين والولاد وأنا كلاتنا جاهزين، وهلا بدنا نروح. يلا بنشوفكم بالحفلة. اثنين ثلاثة جاهزين؟ مين بده؟ ليكم ليكم. يوم الثلاثاء عم بقول لهم شو رايكم بصير؟ شو رايكم نروح على الحفلة؟ ماما يلا بسرعة تأخرنا على رفيق. ليه عن جد؟ شافوا يزن والمشاكل رجعوا على الحفلة؟ ما عم صدق. هلا رح اقول لاخواتي ولماما وبابا عشان ياخذونا. انتوا كمان جايين؟ اي يلا bye bye. هاي يا اخواتي رجعوا المشاهير. تعالوا نقول لبابا. بابا بابا. ها بناتي فيها رجعوا المشاهير. تذكروا وقت رحنا وما لحقنا ناخذ حفلة. هلا رجعوا اجوا ولازم تاخذنا، لازم. بناتي انا تعبان بابا بابا لا لازم تاخذنا. لا بناتي تعبان والله تعبان. لا بابا ما بصير. رجعوا اجوا، نحن بس بدنا نشوفهم. اكيد اكيد. يلا قوم لنشوف. طبعا يا جماعة نحن عندنا كل شي جاهز، الهدايا كلهم، الألعاب مع الألعاب كلهم. فنحن رح نروح نشوف شفا وهيلين ويزن ويا وهيلي وهيفي، وخلونا comment وكمان رؤوف ويزن وزين. رح نشوفهم. يلا تعالوا معنا شوفوا مين اكتبوا لنا. أنا متحمسة أشوف كثير لليان. أنا يا جماعة رح نروح نحن آخر مو هذا الأحد، رح نروح ناخذ هلا من نفس المكان اللي رحنا هذاك الفيديو. يا جماعة كثير خاطي يروح الباص علينا كمان مثل هذيك المرة. يلا نحن كثير كثير متحمسين إنه هذاك اليوم ورحنا ما لقيناهم، فاليوم هنلاقيهم. أبونا يقول كمان بالتعليقات زعلان طول الوقت، بس زعلان بالفيديو. هاي هاي احنا المشاهير. في المشاريع بالبوطة من يلا انتوا اكتبوا، انا شغلة انتوا اكتبوا لنا في التعليقات. اشتريت هاي البوصة ومن هاي كثير بحبوها. تعرفوا ندوقها مع بعض. جماعة كثير متحمسة أشوف هيلي وهيبي. كثير أنا عندي حماس يعني لأن خاطري يروح علينا باص كمان مرة. أنا خاطري يروح علينا الباص جد جد. أكثر شيء بحب البوظة أي واحد من المشاهير، شفا شفا أو زين جدا أو هيلين وهيلي أو طلعوا اليوم مين لق واحدة. تعالوا تعالوا مين لق واحدة. بالبيت لأنه حارس لعبة الحبار خطف المشاهير. دورنا كتير، رحنا على المسرح، مكان المسرح أبدا ما اجى المشاهير. خفنا كتير وارتعبنا ورجعنا على البيت. لتشوفوا شو صار معنا كملوا الفيديو للنهاية. شوفوا يا بنات، شوفوا حارس خطف خلودة والمشاهير كلهم. شوفوا طلعوا كتير كتير، المشاهير كلهم مخطوفين، خلودة وياسر وزين الكل انخطف. تعالوا بدنا نساعدهم، شو بدنا نساعدهم؟ ما بنعرف مين هذا اللي بعث لنا اياهم اصلا. بنات فكروا يا بنات، يا بنات شوفوا شلون بدنا نساعدهم نحن هلا، ما بنعرف شي بطريقة نطلعوا هلا. شو بدنا نحن نساعدهم؟ لأن كثير كثير انشغل بالنا. شو حنساوي يا جماعة؟ مين عم يدق لنا؟ ما بعرف ما بعرف. رقم مجهول. الو، مجهول عم يدق لنا. انت خطفتي، انت خطفت المشاهير. ما خطفت المشاهير، انت بتخافي. ايه ايه طبعا. بعدكم بدو احكام، شو بدي احكي بدكم؟ شو احكامك؟ عنا احكامك كثير خايفة على هيك. كلياتهم يزن وزين ورؤوف وهيلين وهيفي وليليان وولات وعبد الله وخلودة وكومايت، بدنا ننقذهم كلياتهم. ويزن وزين ورؤوف كمان بدنا ننقذهم، مو واحد واحد، كلياتهم مع بعض. يا انت مين؟ انت مين؟ بآخر الوقت. حارس حارس لعبة الحبار. انت سارة هيلين وهيفي؟ سرقتم كل المشاهير. ليش يسوي لك؟ بدكم تاخذوهم، بدكم تنفذوا احكامي. احكامك وكم حكي منك؟ احكامك شو احكامك؟ احكامك. تنزلوا على الشارع، بتدوروا عليهم، تروحوا على مكان الحفلة، هناك لازم نلتقي نحن وانتو. الدرجة كثير عالية، نحن كثير خايفين. عم استنانا على الباب الولاية. كيف تعالي تعالي شوف شو فيها. كثير كثير فيها ورقة. لا تحاولوا الهروب. ليش نحن وين بدنا نهرب؟ وينك انت؟ لا تحاول الهروب لبرا الملح. يقول لك حارس شفته، يلا رح على طيب اللي عنده. وقفنا شو شفنا؟ شفنا منا ورقة. يبعثوا لنا موقع وهنيك يمكن مش تعالوا نشوف الأخ اللي عليه. هلا شو بدكم بالمشاهير؟ ليش ما عم تطلعوها؟ حرام. هلا أنا باخد رجع لعند المشاهير، إذا بعطيكم كم شروط، إذا عملتوهم برجعكم. المشاهير. ضيعنا رغم، ضيعنا مشاعر، ضيعنا كل شيء. تعالوا نروح مثل ما ودانا هذا الشخص المجهول، نرجع على الحارة. لك ركب السيارة وراح. يا جماعة والله ما يركب السيارة. اخواتي، ما بدي بال. لا خليهم يعملوا شروط كان ياخذوك. مشان يجي هذا يعمل الشروط لا رجع لك اياه. رح آخدك لعند المشاهير، وبس ينفذوا شروطي رح طلعك انت والمشاهير مشان تروحوا على الحفلة. إذا ما نفذوا شروطي ما بتطلعوا لا انت ولا هن.